بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه. إخوة والأخوات، أجدد الترحاب بكم في هذا الفيديو الجديد، والذي سأحاول من خلاله الإجابة على بعض الأسئلة المتعلقة بالتعريف بشركة كراودوان، الشركة الرائدة في مجال التسويق عبر الإنترنت، والتي تمكنت في وقت وجيز بعد انطلاقتها على تحقيق أكبر انتشار على مستوى العالم. إذا منهجيا سأحاول التطرق لثلاثة نقط. النقطة الأولى وهي المتعلقة بماهية الشركة، يعني التعريف بالشركة. من هي هذه الشركة؟ شركة كراودوان. النقطة الثانية وهو المجال الذي تشتغل فيه. ثم النقطة الثالثة متعلقة باستراتيجية الشركة في المستقبل. إذا للإجابة عن هذه الأسئلة سأحاول الاستعانة بالموقع الرسمي للشركة، وبالضبط بالمكتب المخصص لكل عضو منخرط في الشركة. إذا سأحاول أن أدخل إلى المكتب المخصص Je ne suis pas un robot، يعني هذا فقط للأمان. إذا بعد الدخول سأحاول أن أنقر هنا الخانة المخصصة لإنفو، يعني المعلومات المتعلقة بالشركة، وسأنزل إلى à propos de nous، about us بالإنجليزية، à propos de nous. يعني هنا في هذه الفقرة الشركة تعرف بنفسها. لهذا بين قوسين أنصح الإخوة والأخوات خصوصا المنخرطين في الشركة أن تبحثوا عن المعلومة من منبعها، يعني أن المكتب الخاص بكل منخرط يتضمن كل المعلومات، جميع المعلومات المتعلقة بالشركة فهي موجودة داخل مكتبك. فقط يجب أن تبحث أن تفتح مكتبك 3 مرات 4 مرات في اليوم كي تبحث عن المعلومة من منبعها. لهذا سأنصح كل الإخوة والأخوات المنخرطين في الشركة أن يبحثوا عن المعلومة من داخل المكتب الخاص بك، يعني أن تدخل إلى المكتب الخاص بك 3 مرات 4 مرات في اليوم، كلما أتيحت لك الفرصة أن تدخل إلى المكتب وتبحث عن كل المعلومات التي تنشرها الشركة بشكل دوري. إذا كما قلت دخلنا إلى الخانة المتعلقة بإنفو، يعني المعلومات المتعلقة بالشركة. نجد هذه الفقرة à propos de nous، يعني شكون هما احنا، من نحن، من هي هذه الشركة. كراودوان ICT s'efforce d'atteindre l'égalité numérique. Crowdwork et ICT s'efforce d'atteindre l'égalité numérique. يعني أن شركة كراودوان و ICT التي سنعرفها بعد ذلك s'efforce d'atteindre l'égalité numérique. ICT Impact Crowd Technology.
Impact Crowd Technology. لذا سأحاول أن أقرأ معكم هذه الفقرة والتي ستعطينا تعريفا دقيقا للشركة. يعني أن المنخرط إذا طلب منكم أي شخص يريد الانخراط بورقة تعريفية للشركة فهذه الفقرة كافية وشافية. Crowd a récemment été acquis par une société européenne. Impact Crowd Technology. L'un des objectifs des TIC est de fournir aux membres de Crowd1 une bibliothèque de produits, applications, logiciels et services à recommander et à vendre. Pour chaque vente, les membres Crowd1 recevront une commission. هذا يعني ماذا؟ أن شركة Crowd1 احتضنت من طرف هذه المجموعة اللي هي Impact Crowd Technology. والهدف من Impact Crowd Technology هي منح الأشخاص fournir aux membres، يعني منح أشخاص Crowd1 يعني المنخرطين une bibliothèque de produits، يعني واحد المكتبة من المنتوجات. كيف؟ نوع هذه المنتوجات هما عبارة عن تطبيقات les applications، البرامج les logiciels et services à recommander et à vendre. ماذا سنفعل بهذه التطبيقات؟ سنبيعها logiciels et services à recommander et à vendre. Pour chaque vente يعني كل بيع les membres Crowd1 يعني إذا بعت هذه التطبيقات والبرامج الشركة ستمنحك الكوميسيون يعني ستمنحك المكافأة. La vision des TIC est de construire le plus grand réseau de vente au monde avec pour mission de perturber l'industrie de la distribution de logiciels en permettant aux pays en développement par rapport au monde occidental d'accéder à tout logiciel qu'ils devraient normalement attendre jusqu'à 10 ans pour obtenir. هذه كذلك فقرة مهمة، يعني أن المؤسسين الشركة تنبهوا بكون أن الدول العالم الثالث لا تستفيد من كل التطبيقات والبرامج التي يتم إحداثها في الدول الأوروبية. يعني أن دول العالم الثالث تستفيد من هذه التطبيقات بعد مرور سنوات وسنوات، وحددوا هنا 10 سنوات. لهذا التصور الذي جاءت به المجموعة هو أن تمنح إمكانية استيفاء التطبيقات لدول العالم الثالث. يعني أنه هدفها هو إنشاء أو إحداث شبكة عالمية والتي سيكون دورها de perturber يعني l'industrie de la distribution de logiciels. يعني أنه الهدف من المجموعة، يعني هدف المجموعة هو تكوين شبكة عالمية تمكنها من إحداث خلل في هذه الموازين حتى يستفيد الجميع من هذه التطبيقات ويستفيد الجميع من التكنولوجيات الحديثة. De plus, le but des TIC est de donner aux gens, quel que soit leur revenu, leur âge, leur pays et leur zone de résidence, la possibilité d'accéder à l'économie des concerts et de contribuer à la technologie. كذلك هذه الفقرة هي فقرة مهمة. لماذا؟ لأنها تتحدث عن أن هدف الشركة أو هدف المجموعة Impact Crowd Technology هو منح
الأشخاص كيفما كان دخلهم، كيفما كان عمرهم أو المنطقة التي يعيشون فيها، إمكانية الولوج. هنا سأقول العبارة بالفرنسية l'économie des concepts. ما هو هذا المفهوم الجديد الذي تولد بعد أزمات اقتصادية منذ 2006، الاقتصاد الرقمي والعمل الحر. الرابعة le principal canal de vente consiste à commercialiser des produits via le marketing de réseau, comme toute autre société de marketing de réseau établie. يعني الوسيلة أو القناة التي ستعتمدها الشركة لتسويق المنتوجات هي التجارة، le marketing de réseau، اللي هو التسويق الشبكي، comme toute autre société de marketing de réseau établie. Pour pouvoir atteindre l'échelle de l'entreprise et bénéficier aux membres de Crowd1, les participants sont engagés à trouver de nouveaux membres. يعني أن pour pouvoir atteindre l'échelle de l'entreprise et bénéficier aux membres de Crowd1, les participants sont encouragés à trouver de nouveaux membres. يعني أنه لكي تتسلق مراتب في الشركة يجب أن تحفز أشخاص آخرين لينخرطوا في الشركة. بعد ذلك تأتي فقرة مهمة. Cependant, l'activité principale de Crowd1 et des technologies Impact Crowd Technology، يعني المجموعة التي تنتمي إليها، n'est pas de recruter de nouveaux membres. ليس هدفها، يعني هنا الإجابة على مجموعة من الأسئلة، على مجموعة من الإخوان الذين يعني يقارنون بين شركة Crowd1 وباقي الشركات التي تشتغل في التسويق الشبكي، والتي هدفها بالدرجة الأولى هو الباريناج، يعني أنك تحاول أن تبحث عن أشخاص لينضموا إلى الشركة. Mais d'offrir des services numériques pour leur propre usage ou pour les revendre. يعني هنا الشركة أن المنخرط يبحث عن أشخاص آخرين للانضمام، بل الهدف هو أن تمنح للمنخرط أدوات رقمية لبيعها أو للاستعمال الخاص. En tant que première entreprise de marketing numérique à plusieurs niveaux, les Impact Crowd Technology révèlent le défi de la durabilité à long terme. Et il ne fait aucun doute que le modèle d'entreprise est durable. كذلك هذه يعني جملة أساسية ويجب أن نقف عندها، هو أن الشركة تحاول أن تضمن لنفسها الاستمرارية، يعني أن هدف الشركة هو الاستمرارية في الأمد البعيد. Et il ne fait aucun doute que le modèle d'entreprise est durable، يعني مفهوم سيدوم طويلا، يعني أن هذا النموذج الذي تبنته الشركة سيدوم لسنوات وسنوات. Les Crowd Impact Technology répondent aux exigences les plus strictes en matière de conformité européenne, de transparence ainsi qu'aux exigences légales, fiscales et réglementaires. À cette fin, la société travaille avec l'une des plus grandes sociétés d'audit au monde. يعني أن هنا الشركة تطمئن
يعني كل المشككين أن هذه الشركة تشتغل وفق القانون وتجيب على الشروط أو الشكليات المحددة في الاتحاد الأوروبي، وكذلك تشتغل مع أكبر شركات المتخصصة في المراقبة المالية. وفي الأخير، pour plus d'informations, veuillez visiter www.impactct.com. يعني تحيلنا الشركة هنا إلى المجموعة الأم. إذا سنحاول أن ننقر على هذا الرابط لنجد إذا نحاول أن ننقر على هذا الرابط للولوج إلى الموقع الرسمي للمجموعة. إذن بهذا أكون قد أجبت على السؤال الأول حول ماهية الشركة. وقلنا أن الشركة أن شركة كراودوان هي فرع لمجموعة هي فرع. إذن قلنا أن شركة كراودوان هي فرع لمجموعة امباكت كراود تكنولوجي. المجال الذي تشتغل فيه هو مجال التسويق المجال الذي تشتغل فيه الشركة هو مجال التسويق للتطبيقات والبرامج والأدوات الرقمية. السؤال الأخير هو استراتيجية الشركة. سأحاول أن أجيب عنه بالدخول إلى هذا الرابط. سأحاول الإجابة عن هذا السؤال عن استراتيجية الشركة في المستقبل. سأدخل هنا وسأنقر في our strategy، يعني استراتيجية رمتها من قبل. Nous éloigner de la richesse qui s'accumule grâce à des avantages cumulatifs et fournir à la place une opportunité de saut technologique au pays avec la capacité en place. Nous constituons la plus grande force de vente opérationnelle au monde, perturbant la chaîne de valeur et la distribution traditionnelle des applications, des logiciels et des services. Impact Craudone Technologies, par le biais de Craudone, a l'intention de distribuer les produits, logiciels et services des entreprises. En mettant l'accent sur les pays en développement. Les coûts d'acquisition sous forme de commission de vente et de commission de publicité seront alloués aux zones géographiques négligées, personnes pauvres et en besoin d'un développement. Pour la première fois, une nouvelle technologie financière sera diffusée. إذا هذه الفقرة كذلك مهمة جدا. لماذا؟ لأنها لنا فكرة حول استراتيجية الشركة للعمل في المستقبل، أي أنها ستعمل على التسويق للتطبيقات، البرامج، الوسائل الرقمية، وجعلها متاحة للجميع، خصوصا في الدول السائرة في طريق النمو أو الدول المحرومة من هذه التطبيقات. هنا نتحدث عن دول العالم الثالث. إذا
إخواني أخواتي، أتمنى أن أكون قد أجبت عن 3 أسئلة متعلقة بما هي الشركة والمزايا التي تشتمل استراتيجية الشركة. أكون قد أنهيت هذا التسجيل المتواضع. أستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.